السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا حنان السيد ودي قناتي. للي بيتابعني اول مرة اهلا وسهلا بيك. النهاردة انا بيستحضرني بيت شعر قدام الوصفة الهائلة دي اللي بيقول: فاذا وقفت امام حسنك صامتا فالصمت في حرم الجمال جماله. الكريب يا جماعة، الكريب النهاردة هنقدمه بعجينة واحدة، شكلين مختلفين، حشوة واحدة. تابعوا الوصفات وإن شاء الله ينجح معاكم من أول مرة، خاصة اللي لسه بيبتدوا. هنجيب البولة بتاعتنا وهنجيب المصفى بتاعتنا كمان، وهننزل عليهم على طول ب250 جرام من الدقيق متعدد الاستخدام. هندخل كده عشان نتخلص من أي شوائب زيادة. وبعدين هنجيب رشة من الملح و30 جرام من السكر الخشن الأبيض، ونقلب الخليط كده مع بعض. وبعدين هنجهز 3 بيض كبير، يعني البيض يكون حجمه كبير، مفيش هيبقى 4 صغير. هنتأكد كده ان كل بيضة سليمة وننزل بيها على الدقيق بتاعنا. وبعدين هنميكس شوية كده البيض، هنضربه كويس وندخل فيه شوية كده من الدقيق، وبعدين ننزل على طول ب20 جرام من الزبدة، ونقلب تاني كده الخليط مع بعض، ونحاول ان هو يعني ياخد من الدقيق. هنكون مجهزين معانا 50 ملي من اللبن، هننزل بيه شوية شوية. احنا متفقين ان الدقيق من نوع لنوع بيختلف، فبالتالي احنا مش هننزل باللبن كله مرة واحدة عشان نوصل للقوام اللي احنا عايزينه، لقوام الكريب. هنقلب كده وننزل، نقلب وننزل عشان مفيش اي تكتلات تكون معانا. وكده تقريبا ده القوام المثالي. هننزل على طول بمعلقة من الفانيليا ونميكس كل حاجة كده مع بعض. تأكدنا ان كله تمام، كلام جميل. هنيجي بعد كده بالمصفى بتاعتنا وبولة تانية ونصفي برضو الخليط ده عشان لو في اي تكتلات زيادة نتخلص منها، ويبقى السائل ما يعملش اي تكتلات على النار اثناء ما احنا بنسويه. تمام كده، خلصنا الجزئية دي وكل الشوائب اهي طلعت في المصفى بتاعتنا، خلاص تمام. هنيجي بقى في الخطوة دي هنقسم الخليط بتاعنا كده، يعني تقديريا يعني. هننزل كده بالخليط في بولة تانية نص الكمية، انا حطيت شوية كمان عشان يبقوا قد بعض. هي الكمية دي بتطلع من كل واحدة تقريبا 4. وبعد كده جبت ملون غذائي احمر ونزلت بيه وبقلب عشان انا عايزة اوصل للون احمر داكن. هحط لحد ما احس ان انا كده اللون تمام معايا، هيديني في التسوية لون احمر. هاجي بعد كده على باقي الكمية هنزل عليها باللون الاخضر. تمام، برضو هحط لحد ما اخد اللون اللي انا محتاجة اوصل له. عايزة كده اللون الاخضر الزرعي الحلو. تمام، الكميتين كده تمام اتعادلوا وكل واحدة خدت من اللون وتمام. بقت جاهزة معانا ان احنا نجهزها اهو، احمر واخضر. سلام على الالوان. هنجيب الطاسة بتاعتنا وبكبشة كده هننزل بكمية مناسبة من العجين بتاع الكريب، ونتأكد ان هو غطى معانا الطاسة، ونحطها على النار. نساوي كده لحد ما نحس انها خدت الشكل الدائري بتاعنا. هنحطها على النار، ما بتاخدش ثواني بتبتدي تجف، وبعدين بنقلبها على الجهة التانية ونفس الشيء برضو ثواني وبتكون جاهزة معانا. كده هي على النار بدأت اهي تجف معانا، بنحس ان هو اللون بدأ بيغمق معانا اثناء ما هي على النار. اللون حلو قوي، تحفة. قلبناها اهي وتمام جاهزة معانا ان احنا هناخدها على فوطة مطبخ، وفي نفس الوقت نكون مجهزين فوطة تانية نخلي ايدينا بالنا بقى من ايدينا عشان اللسعات الجميلة.
ويفضل لو عندنا طاسة خاصة بالكريب يبقى الحافة بتاعت الطاسة مش عريضة، فبالتالي بيبقى الموضوع أسهل. أنا خلاص كده تقريبا خلصت الكمية الأحمر وخدتها على فوطة المطبخ وغطيتها، وبدأت في الكمية الأخضر. اللون برضو طالع تحفة. بتأكد كده من وقت للتاني الطاسة ما فيهاش أي حاجة، ويا ريت كمان تكون طاسة ما بيلزقش فيها العجين أو أي حاجة احنا بنستعملها. وننضف كده بمنديل فيه نقطة زيت. تمام. كده بقى عندي الكريب جاهز وتمام. هاجي بقى بعد كده في بولة هحط نص كوباية من اللبن، وتكون ساقعة جدا جدا. بأكد مش ساقعة، هنحط تلج. وهنزل بظرفين من الكريم شانتيه. انا عايزاه القوام بتاعه متماسك، ما يكونش طري. وهاجي بعد كده ببسكويت، اي بدائل للاوريو، وهكسره تكسير كده مش يعني مش ناعم، يعني يبقى قطع حبيبات كده شكلها باين زي ما انتم شايفين في البولة كده. وهحطها اهو، هحطها على الكريم شانتيه. ودي حشوة على فكرة لوحدها، بس ممكن احنا نقدمها بيها. بعد كده اي فاكهة متوفرة من فاكهة الموسم. انا كان عندي خوختين كده وموزاية تفاحية، فقطعت الحاجات مع بعض. كواية حلوة كواية. واحدة كيوي قطعتها كده. تمام. وعملت زي ايه فروت سلطات كده، قطعت السلطة بتاعة الفاكهة كلها كده قطع صغننة زي ما انتوا شايفين. تمام. اعتقد لحد كده يعني الامور لذيذة وبسيطة وممتعة. يعني في متعة كده في الوصفة دي وهي بتتعمل، تحسوا كده ان هي بتدي حالة، يعني بتعمل حالة حلوة. فاتمنى تقوموا تنفذوها يعني. على طول كده هقوم نازلة بالفواكه بتاعتي على الكريم شانتيه والبسكويت اللي احنا كسرناه. وهنقلب تقليبة حلوة كده لحد ما كل حاجة تمتزج مع بعضها. وكده بقت الحشوة بتاعتنا جاهزة. طبعا بقى انتوا ممكن تبتكروا وتبدعوا في الحشوات يعني. استنى رأيكم يعني وأفكاركم. في أفكار لسه إن شاء الله هنقدم بيها الكريب بأكتر من طريقة وأكتر من حشوة إن شاء الله بأمر الله لو لينا عمر على القناة. باجي بقى بالكريباية بتاعتي. انا السطح اللي هو بيبقى ناعم كده اللي هو ابتدينا بيه في الاول بخليه من تحت، والسطح اللي هو بيبقى شوية يعني تحس لونه بهتان او كده بقى، هو ده اللي بحط فيه الحشوة. باخد كده زي حجم البولة واحط الحشوة بتاعتنا، وبايديا ببتدي احاول المها كده كشكشها كأنها بوكيه. ما نقلقش ان هي ايه في الاول بيبقى فيه صعوبة، بس بعد كده المواضيع بتمشي. طبعا ده شغل بيت، فيعني احنا لو كمان معانا الشرايط الغذائية اللي هي بنقدر ان احنا نلم بيها، هنقدر ان احنا نحط بيها شرايط الحلواني. هنقدر ان احنا على طول واحنا بنعمل كده نجيبها ونحطها. انا ما عنديش شرايط رفيعة، فبالتالي قلت البديل ان انا هعمل خيط كده. بس كان الكريباية حجمها صغنن شوية، يعني لو طاسة اكبر كانت هتطلع طبعا الحجم اكبر، فنقدر ان احنا نعمل الفكرة دي. بس في الاخر برضو كان الشكل برضو حلو يعني. كان مبسوطة جدا بالشكل. الكاميرا كمان يعني ظلمها شوية، بس هي على الحقيقة بجد رائعة. حطيت من على الوش كده شوية فاكهة، وجبت كمان الملمع بتاع الفاكهة عشان تقعد معايا أكتر وقت. ورشيت رشة كده من السكر البودر، وطلع البوكيه بالشكل ده. محدش يقول ان ده كريب. طبعا لو في فراولة نحط فراولة، بس بما ان الموسم الفراولة يعني مش متوفرة قوي، فانا حطيت تفاح وشوية عنب من على الوش كده. ادوا البوكيه شكل رائع. اهو بكرر معاكم الموضوع، بنكشكش كده ونجمعه مع بعض ونضغطه بايدينا، ونكون مجهزين جنبنا اي شريط نقدر نلم بيه.
الموضوع يعني سهل وبسيط، يبان ان فيه تكنيك، بس ان شاء الله تقدروا تنفذوه وتقولوا لي رأيكم ايه. شوية كده من العنب على الوش، وربطة حلوة كده نحزم بيها البوكيه بتاعنا. وهنجيب رشة كمان من السكر. الأول هنعمل ملمع كده عشان يحافظ لنا على شكل الفاكهة شوية. اللي ما عندوش ملمع يعني مش مشكلة يعني. رشة السكر، وهو بصراحة يعني هي تتاكل تخلص وقتي يعني من كتر جمالها. بصوا الطعامة والحلاوة والشياكة، بجد يعني مش قادرة اوصفها. انا بقى الاخضر جبته وحطيت الحشوة بتاعتي كده شكلها طولي شوية، وهلفها عارفين كأننا بنلف ورق العنب. هنلفها كده رول، نتأكد ان الجوانب كده مظبوطة وشكلها ملموم وشكلها تمام. بعد كده برضو هجيب اي خيط كتان، خيط كنفا، بس ما تاكلوهاش بيه بس. لما تيجي تاكلوه تشيلوه. هربطها في يونكة كده، ومن الأطراف أنا حطيت كان عندي سيروم، حطيت سيروم كده وخدتها على جوز الهند وجملتها من الأطراف. وبالشكل ده الطبق بتاعنا التاني طلع كده، ما حدش يقول إن ده كريب. أتمنى تكون الوصفة عجبتكم، وأتمنى تكون سهلة وسريعة ولذيذة. وإن شاء الله تقدروا تنفذوها. ما تنسوش طبعا السبسكرايب واللايك والشير، والسلام عليكم.